هاي حياتي اذا اجتي لهذا البيت راح تهجمه. ايامي كلش صعبة بدونك. في الحلقة القادمة. يمه. ها اشوف فريتي. الدائرة ضاقت على صابرين، شنو تخفي وراها؟ واحد فقد عائلته كلها، شو تريده يعني؟ اكو شيء لازم تعرفه. غان الذهب الليلة 7:30 بتوقيت بغداد على أمبيس العراق وشاهد. رمضان يجمعنا.